من أكثر أشكال التمييز يلي ممكن تصير بين الأطفال هي على أساس إذا بنت ولا صبي. بلبنان في غنية بنغنيها بنقول للأطفال دبي كلي دبي اشربي كل البنت وخلي الصبي، ومرات هيدي الأغاني بنغنيها من دون ما نفكر عن جد بمعناتها، وإذا بنفكر لحظة بمعناتها بننتبه إن نحن عم نقول كل البنت. بنلاقي انه هاي الافكار موجوده براسنا حتى لو نحن متخطينا من زمان، وبالنسبه لنا نحن مستحيل نميز بين صبي وبنت. بتبلش الحياة مع الأطفال ومنبلش نلاقي حالنا مش بس عم نظلم البنت بهيدا التمييز، كمان عم نظلم الصبي كتير. للصبي بنقله ممنوع تبكي، الرجال ما بيبكي. نحن بهيدا الشيء عم نمنعه انه هو يعبر عن مشاعره، عم نمنعه انه ينمى عاطفيا بشكل سليم، لان كلنا بنعرف انه البكا هو جزء من نمو الطفل وبده وقت لحتى يقدر يصير يسيطر على مشاعره وما يعبر من خلال البكي. مرات كتير حتى بموضوع الأكل نفرض على الصبي إنه ياكل أكتر بكتير، ومرات بنكون قاسيين مع الصبيان أكتر بصفتهم إنه الصبيان بيحملوا. بالجهة المقابلة مثلا إذا كنا قاعدين بالبيت مع الوقت بنصير نطلب من البنت تروح تجيب كباية مي لخيها لأنه هو بده يشرب مي. نحن بهيدي الطريقة كمان مش بس عم نظلم البنت وعم نحسسها انه انت مجبورة تقدمي خدمات بغض النظر عن انت شو عم تعملي او انت اذا هلا عبالك تعملي هيدا الشيء ولا لا. كمان عم نعلم الصبي انه ما يكون مسؤول عن حاله، ما يكون مسؤول عن احتياجاته، وما يكون عم بيهتم باموره الخاصة، وبالتالي كمان ما عم بيهتم بالناس اللي موجودين حواليه. فبصير ما عنده فكرة كتير اساسية بالنمو الاجتماعي، هي انه كيف يدعم محيطه، كيف يكون إنسان بيهتم إذا في شخص تاني موجود معه هو بحاجة له، ويصير حاسس حاله قاصر بمحلات معينة وما عنده أبدا خبرة بكتير أمور حياتية أساسية له لبعدين. هيدا التمييز بيكبر مرات وبيستمر معنا لقدام، انه بيخلي الفتيات بكتير مطارح انه يكونوا عم بيقدروا حالهم اقل، عم بيقدروا اهمية دورهم بالعائلة اقل، عم بيقللوا من اهمية مستقبلهم وهن شو رح يعملوا بحياتهم، ان كان على الصعيد الدراسي او على الصعيد المهني، وبيخلي هيدي الثقة بالنفس اللي عندهم اياها تتراجع لورا كتير. وبالتالي هذا الشيء بينعكس كمان سلبا على الشخص نفسه، على العائلة كلها، وعلى العائلة اللي رح تبنيها كمان هيدي الصبية بالمستقبل.